Salut les amis, j'espère que vous allez bien. معكم عزيزتي مرحبا بكم في درس جديد او في فيديو جديد. الا كنت انت ولا انت اول مره تشوف القناه ديالي تنقول لك مرحبا بك في القناه ديال امل زنيتي. الهدف ديالها تعليمي 100%. ما تنساش تابوني تفعل الجرس باش يوصلك ديما الجديد. الناس اللي ديجا ابوني تنقول لكم ميرسي بوكو على الكونفيونس ديالكم، لي كومونتير الزوينين اللي توصلوني منكم تيخليوني ديما موتيفي وتنبحث وتنقلب وتندير حوايج غادي يفيدكم او نيفو دابرونتيساج ديال لا لونغ فرونسيز. اليوم ان شاء الله واحد لا فيديو زوين غادي يفيدكم في تعلم اللغه الفرنسيه خصوصا في لا كومونيكاسيون. خصنا نعرفوا باننا، ركز معايا، خصك تعرف بانك الا بغيتي تكومونيكي كاينين بزاف ديال الحوايج اللي تقدر تهضر عليهم. سبقنا بزاف ديال تقدر تهضر على الذوق ديالك، تقدر تهضر على الاحساس ديالك، تقدر تهضر على توصف، تقدر بزاف ديال الحوايج. فهمتي؟ كاينه ليدونتيفيكاسيون، كاينه ديسكريبسيون، كاينه البريزونطاسيون، كاينين بزاف. انا ما غاديش ندخل معاك في دي تيرم تكنيك، مي غادي نهضر لك بصفه عامه. الوغ انت فاش غادي تبغي توصف واحد البارتي من الوصف، عقل معايا راه تكسر في الوصف. فاش نبغي نوصف شي حاجه، سوا شخص، سوا شيء، سوا اي حاجه كيف ما بغات تكون، اغلبيه تنستعمل لو فيرب اتر. اغلبيه تنستعمل لو فيرب اتر. تقريبا 98% تنستخدم غير لو فيرب اتر. يعني خصك تضبط لو فيرب اتر، حيت فاش غادي تضبط لو فيرب اتر غادي تولي كابابل انك توصف تو سامبلوم. اتفقنا؟ ها انت نعطيك اكزومبل باش تفهم. مثلا فاش تبغي توصف شي حاجه، مثلا، ولا انت فاش حنا نهضروا في الاول على ليدونتيفيكاسيون عاد نمشيو للوصف. انت فاش تبغي شي حاجه بحال تعرفها، مثلا شفتي هذا الستيلو هذا، شفتيه تتقول لك سي ان ستيلو. هنا عرفتيه، ركز معايا، شفناه قلتي لي سي ان ستيلو. قلت لك كيسكو سي، قلتي لي سي ان ستيلو. الوغ هنايا خدمتي لو فيرب اتر. انت شوف معايا، خدمتي لو فيرب اتر troisième personne singulier. سي ان ستيلو. الا شفتي مثلا بزاف ديال الدراري، شنو تقول لي سو سون دي زونفون. تقول لي، ركز معايا، تقول لي سو سون دي زونفون. الوغ عاوتاني شنو خدمتي هنا؟ خدمتي لو فيرب اتر، ها هو في troisième personne pluriel. يعني ها انت في ليدونتيفيكاسيون خدمتي لو فيرب اتر. في ليدونتيفيكاسيون زعما في التعريف ديال شي حاجه خدمتي لو فيرب اتر. مثلا تنقول لك مثلا كيسكو سي، تقول لي سي ان طابلو. سبقنا؟ كيسكو سي، تقول لي سو سون دي ستيلو. يعني راه ساهل، ماشي شي حاجه اللي صعيبه. شنو تنخدمو لو فيرب اتر. الا كان مفرد تنقولوا سي، الا كان جامع تنقولوا سو سون. هذه حاجه عقل عليها. ها حنا دابا ضبطنا مزيان هاد الحاجه اللي هي مثلا قلنا لو فيرب اتر نهضروا فيه على ليدونتيفيكاسيون. مثلا الا بغيت نوصف، مثلا قلتي لي، ها انت قلت لك كيسكو سي، قلت لك كيسكو سي، قلتي لي سي ان ستيلو اي لي روج. هنا قلتي لي في الاول عرفتيه، في الثاني وصفتيه، قلتي لي هذا ستيلو راه حمر. سبقنا؟ هذا دري راه كسول. سبقنا؟ هادو اطفال ومشاغبين. يعني هنا عرفتي في الاول عرفتي، في الثاني وصفتي. مثلا انت ركز معايا باش تفهم. مثلا قلت لك كيسكو، مثلا قلتي لي سي ان ستيلو ماسكولين. الوغ غادي نقولوا إلي، شفتو ها هي لو فيرب اتر عاوتاني، مالو إلي نوار، إلي روج. انا سي ان ستيلو إلي روج. إنه قلم أحمر. اتفقنا؟ وصفناه دابا في الأول، عرفناه. هاد البارتي هادي تتسمى identification. Permet à identifier quelque chose. Identification c'est identifier quelque chose. عرف l'identification تعريف تسمح لك انك تعرف تعرف شيء ما. باغ كونطخ هنا عندي سي اون بارتي مالها ديال description. permet à descrire quelque chose. تسمح لي انني نوصف شي حاجه. اتفقنا؟ نوصف شيء ما. الوغ عقل عليهم هاد البارتي هنا. فاش نبغيو انت ركز معايا، فاش تبغي تعرف شي حاجه تتقول سي. الا كانوا عندك الجمع تتقول سو سون دي ستيلو. هنا شنو غادي نديرو il avec s. مالهم elles sont. انتم نعطيكم حتى في الجمع، شوف معايا في الجمع. قلت لك سي، هنا كان الجمع نقولوا سو سون مثلا دي ستيلو. الجمع تنزيدو اس. شنو هما؟ تنزيد اس. ils sont rouges. شي ما بقاتش هذه ولات هذه، حيت جو سوي تيي إلي في الجمع. في المفرد في التروازيام بيرسون سينغولير كنقولوا إلي.
EST اتفقنا. ولكن في الجمع شنو تنقولوا؟ ils sont je suis tu es il est nous sommes vous êtes ils sont alors تنقولوا ils sont rouges. يعني هادو هما الحوايج اللي خصك انت دابا تركز، دابا خصك تحل معايا دماغك باش تفهم. هادو هما الحوايج اللي ما تيوريهم لكمش في المدرسه ما تتفهموهمش، تتولي تقول لا كومونيكاسيون صعيبه. با كونطخ لا كومونيكاسيون سي سامبل، ما كايناش حاجه اللي هي صعيبه. يعني خصك غير شويه ديال التركيز. الا ركزتي غادي تقدر تجاوب، ما ركزتيش ما غاديش تقدر تجاوب. الا ركزتي غادي تفهم، ما ركزتيش ما غاديش تفهم. انا في لي فيديو ديالي تنحاول ماكسيموم بوسيبل نبارطاج معكم لي زانفورماسيون اللي هما اوتيل اللي تيوصلوا دغيا اي حوايج اخرى تنحاول نهضر. فاش تنهضر معاك تتوصل لك الفكره، ماشي غير نبقى نعطيك شي حوايج وما تجيش تفهم حتى شي حاجه نقول لك حفظ. انت ماشي روبو، انت خصني نشرح لك باش تفهم، تدخل هاد الحوايج لراسك. اتفقنا؟ يعني ركز معايا. لو فيرب اتر نقدر نستعملو بزاف ديال الاستعمالات. راه تقريبا فاش تنهضروا على الوصف، على تنهضروا على التعريف، على الوصف، فاش تنهضروا على البريزونطاسيون التقديم، الوغ هنا تنخدم غير لو فيرب اتر، تنخدم غير لو فيرب اتر، سواء بالنسبه للاشياء سواء بالنسبه للاشخاص. يعني هنا خصك تعرف اتفقنا، سواء بالنسبه للاشياء سواء بالنسبه للاشخاص تندخل لو فيرب اتر. مثلا تنقول لك مثلا سي ان غارسون، مثلا il est beau، c'est une fille il est gentil. اتفقنا؟ تنقول لك مثلا سي ما مير elle est مثلا elle est intelligente. اتفقنا؟ يعني هنا تنوصف لك، تنفلو تنعرف ابخي تنوصف. تنعرف هي تنعرف شكون هذاك الشخص، شكون هو ولا شنو هو هذاك الشيء. من بعد تنقول لك تنوصفو لك، واش طويل واش قصير واش حمر واش خضر واش رقيق واش غليظ. الوغ هنا وصف. هنا هادو الحوايج خصك تفهمهم. هادو اخويا ولا اختي غير لو فيرب اتر. ما تمحلش راسك، حط لو فيرب اتر. جو سوي tu es il est elle est nous sommes vous êtes elles sont elles sont. هذا في البريزون، هذا في المضارع، هذا في المضارع، هذا في المضارع. في الفيتور تنقولوا جو سوغي tu seras il sera nous serons vous serez ils seront. هذا في الفيتور، هذا في الفيتور. عندي في l'imparfait تنقول j'étais tu étais il était nous étions vous étiez il était. هذا في l'imparfait، في l'imparfait الماضي الناقص. après عندي الباسي كومبوزي تنقول لك j'ai été tu as été il a été nous avons été vous avez été ils ont ولا elles ont été. هذا في الباسي كومبوزي اللي هو الماضي المركب. الوغ هذا هو لو فيرب اتر، هذا هو لا كونجوغيزون ديال لو فيرب اتر، هادو هما ليتيليزاسيون ديال لو فيرب اتر. دابا انا عطيتك كلشي بين يديك، بغيتي تفهم فهم، ما بغيتيش تفهم انت حر في راسك. اتفقنا؟ الا ما فهمتيش عارف المشكل فيك انت ماشي في واحد اخر، حيت ما غاديش يجي واحد يشنق عليك يقول لك دخل راسك هاد الحاجه. انت تنبنى حنا مثلا الناس اللي تقدموا مثلا هاد الكونتون هذا تنحاولوا نسامبليفيو لك لي شوز ونقدموهم لك، وانت خصك انت نورمالمون تطور وتشدهم. اتفقنا؟ الوغ ركزوا معايا، غادي نعطيكم واحد ليكزارسيس، غادي نعطيكم 3 فراز. حاولوا تعطيوني 3 فراز نتوما، نعطيكم لكم راسكم. عطوني 3 فراز تكون وحده في مفرد مذكر تكون ليدونتيفيكاسيون اي لا ديسكريبسيون، وحده مفرد مؤنث ليدونتيفيكاسيون اي لا ديسكريبسيون، وحده جمع تكون فيها ليدونتيفيكاسيون اي لا ديسكريبسيون. بحال هاد لي زيكزامبل اللي وريتكم. ما عليكم غير تكتبوهم لي في الكومونتير باش نشوفكم واش فهمتوا ولا ما فهمتوش. كنعاكم هاد الزيتي الامل يلقى بكم في فيديوهات جايه ودروج جايه. تنقول لكم